كريمه. تصور الله لا يقدر واحد منهم فقدته وانا ما قدمت له حتى شيء، بنا احساس بنا بالرسمي مش نعيش عمري كامل بعقده. بابا مات وما صرفتش عليه حتى دينار، ما خلصتش حتى على متأزم فعلا، والله العظيم متأزم. التشغيل مطلب اجتماعي وحق من الحقوق البشرية. رجع بستيلو ورقة، قلب معبي وحزينة، الرشوة اللي في بلادي الوقت شو ما شايفين. ال chômeur توا سنين يستنى في خبزة في الحلال، résultat تاع concours خدمة مكتوبة لولد فلانة. ماهوش انسانة ولا مكتوب عليه الموت، لازم يكون في بلاده راشي باش يوصل للصوت. سمعوه سكوت كتبوا عليه يذوق المر، من غير خدمة في البلاد محال يحس بروحه حر. يتعدى العمر كل نهار يحيا ويموت، كيف يشوف روحه راقد بوه يتعب يجيب القوت، كيف يشوف انداده تعرس هو قريب يفوت الفوت، كيف يشوف نظرة العباد من العار يبكي وحده بالصوت. قاعد انا دارنا عيلتي، علاش نسيبها تونس؟ يكذب عليك، ما ثماش واحد ما يحبش بلاده، وما الظلم ظالمين هكاك. هذا message ي ليكم، نتمنى يكون مفهوم، نتمنى يكون وصل لي لخ الصرخة متاع مظلومة. نلقي باللوم عاللي خلى عباد بالغصة بكات، عاللي قبض في حياته ورشو على غيره كتب الممات، على عباد اليوم نسات انه ثم رب كبيرة من سابع سماوات، يشوف الشر يشوف الخير، يشوف فيك انت صغير كيف ال chômage شباب كبرت. حسبي ربي فيك، اللهم اشهد اني بلغت. Σου είχα πει πως θέλω να πετάξω σαν πουλί πάνω απ' τον κόσμο. Εσύ ζωγράφισες πέρα σε ένα λευκό χαρτί και μ' είπες πως μη φύγεις κόσμο. في بالك سلمت، في بالك صوتي كلاه سكوت، اعرف لي صوتي حق، كلمة الحق محال تموت. غيري عايش مكبوت وتذكر وعدك ليه صغير، انت المسؤول اللي قلبي تونس اقرا تولي كبيرة. عشقت التبرير، نحنا عدينا الصغر احلامة، 24% chômage بانت الحقيقة من الاوهام. ناقص الكلام في الندوات الجهوية، وهبط وحدك sur terrain شوف الوضعية المأساوية، مش بعد ترجع تقول لي علاش ال taux chômage يزيد، وعلاش برامج التشغيل والنتيجة باقي تريب، علاش génération تغيب في شارع الحياة مشات، وعلاش عباد بالقارة تموت باش عباد بالرشوة حياتها. نعرف العباد بكات كي سمعت كلام اليوم، وتمنيت يسمع مسؤول يقترح بعض الحلول. ما نحبش الحكاية طول خاطر غاضوني خوات اليوم، diplômé يشرب البيرة ينسى الطالة بالمسمومة. Ποιο βράδυ σου είχα πει فزوز احتلينا. ثم حاجة صارت في سياسة الدولة كانت على حساب الشباب هذا اللي فيهم 14 و15 و8 و7 سنين. في 2002 حياتي انا راها انها وقفت 2002. إذا كان الشاب اتضح كونه له هو رغبة في انتصاب حسابه الخاص، يبعث مشروع خاص به، طبعا ثم آليات معناتها باش نوافقوها به. اعطيني ضمانات، انا ضمانات باش نعطيهم لك، تجربه، خبره، منين الخبرة تجي؟ في الاخر جابوا لي هات شكون يضمن فيك، شكون باش يضمن فيه بربي في 20 ب 30 ب 40 مليون؟ شو اخوك توا في 5000 فرنك ما يضمنش فيه. Πάνω απ' τον κόσμο. Εσύ ζωγράφισες πέρα σε ένα λευκό χαρτί.